السلام عليكم les amis، مرحبا بكم. المهم جيتوني عاوتاني ان شاء الله بلاصة جديده. بعد ما وصلت زاكورة، العمالة ديالهم هي هذه مورايا، العمالة ديالهم هي هذيك، هي واحد البلاصة هنا تمكروت تاكل نيت بحميد الغيزلان ان شاء الله. المهم الطريق هي هذيك، ان شاء الله غنمشيو حتى بحميد الغيزلان ان شاء الله يا ربي. 94 كيلومتر، هذا هو البلاد اللي كاين. الديكور كما كتشوفوا هو هذا. المهم الحمد لله تغديت دابا هنايا في زاكورة، كشي داكشي اللي قسم الله ان شاء الله، ونخرجوا من دابا نمشي نشد على الطريق ديال تامكروت اللي هي قريبه 18 كيلومتر ان شاء الله. خوان، واحد القصر هنا قديم ديال امزرو، هاد البلاصة سميتها امزرو. باش تمشي ديك تامكروت خصك دوز على امزرو هي الاولى، وعاد كتلقى تامكروت. امزرو تابع النيت هاد زاكورة النيت قريبه ليها شي 2 كيلومتر واقيلا، ولا ما واصلاش كيلومتر واقيلا كاع. الطريق الاخوان حميد غزال مزيانه، الجهة اليسريه ديالي خالع شويه، كاين شوية ديال الريح، ماشي مشكل. فيها السكان البلاصة هادي، فيها السكان، الطريق كاملة عامرة السكان، ما خاوياش. حتى محمد غيزلان يعني كاين الدواور وكاين ديك تامكروت وكاين تاكونيت وكاين على محمد غيزلان هي الاخرى. هذا هو ال plan. الطريق تبارك الله راه كبيرة بحال هكايا باش غادا زوينه. وهذا هو هنا المهم بيكا والسفر خص تكون طريق مزيانه، كانت طريق مزيانه كترجع كتكون غادي ميسر الحمد لله. هذا هو اللي كاين، كتكون غادي ناضي ان شاء الله. ديك تنقولوا 18 كيلومتر حيدوها، وصلوا ليها ان شاء الله في هاد العشية هادي، ارتاحوا فيها مزيان. الصباح عاوتاني شدو على الطريق توصلوا حميد غزلان ان شاء الله. كاين واحد festival تما ان شاء الله يا ربي. هذا هو اللي كاين الحمد لله. شوفوا تبارك الله الطريق، شوفوا الطريق كراتني غير نواحي بو عرفه تندرارة فيكيك. ايه كتشوف الطريق بحال هكا ديال في بو عرفه. شتي الاخوان الطريق تبارك مسارح سير يا ابو الوزير، تبارك الله الجو راه زوين هنايا تبارك الله. كاينش كاع الحرارة ولا شي حاجة يا ولا. شوف تبارك الله هنا الخلا، الجو نقي، هادشي اللي بغينا حنايا، نعيشو مع الطبيعة. شوف شوف الطريق ديال محمد غيثان، وصلت مكروج تقول نيت حميد غيثان فين راه ممكن نوصلو الحدود مع الجزائر. هو ديك تمكروت هي قربت ليها دابا، بقات شي 7 كيلومتر، 7 كيلومتر مبقاش دغيا. الطريق ميسرة عطاونا 18 دغيا وصلنا ليها دابا تمكروت. Village كنظن كبير واقيلا، راه كان نجح مثل فيه باسو واحد الفيلم ديالو ولا شفتوه، هي سميتها تمكروت. هذا هو ال plan، نمشيو نشوفو هاد تمكروت كي داير. تمكروت هي قدامي، بقات كيلومتر شي حاجة ان شاء الله. الطريق مزيان دغيا سيرفي صراحة. دابا انا كنت خلعت تقريبا واحد شي 3 قد 3، دابا 3:30، يعني ساعة راه ما كاملاش، بقى ساعة ما كاملاش الحمد لله. باقي كذا جالس عندي كاملة كتلقى داخلة جات جالي مني، ولكن كاين شوية السكر ليه قصبات و هانتوما شوف شوف الكور كيفاش تما راه دايز الواد عاوتاني واقيلا من تما، اش كيبان لي تما النخل، شي علاش هادوك الجبال كيبان لكم شحال بعاد. ها هي ديك تامكروت، تامكروت شحال سموها تامكروت هي. هذا هو مركز تامكروت، هذا وصلت ليه دابا باش نبقى داخل. والتاوكروت هادي معروفة بالفخار، انا فخار بزاف هنايا اواني هادوك. اش كيدير فهمتش. واحد اخر هنا عاوتاني ال village ديالهم. خديت شوية دابا الطريق باقا غادا طالعه حتى الفوق ليه. كما قلت لكم هنا بزاف معروفة بالفخار بزاف، فخار هي الفخار هنا. بس براس مرة كان واحد الفيديو انه في ديك العيون ديال الفخار هنايا، هاي مازال هنا قدامي. شوف باقي ليه كنظن هنا فين كيقدو واقيلا داكشي، والله اعلم. شد خاطر الله اعلم. باقي الطريق غادي على الجهة. ممكن باش الاخوان انا دخلت واحد المحل هنا ديال الفخار، هو هذا اي حاجة تقدر تلقاها هنايا، طواجن كلشي اي حاجة تقدر تلقاها تبارك الله. هنا محل كبير تبارك الله. شوف كيفاش بلا هانتو شوف الخير تبارك الله كي زوين صراحة، غادي نذكرو زوين صراحة. هانتو باقيين ندخل المحل هنايا تشوفوا شوف الديكور كيفاش زلايف اي حاجة هنايا، بلاصات جميع اي حاجة كتلقاها هنا. هانتو بحال هادشي كتلقاه هنا في تامكروت الاخوان، تامكروت تبارك الله. شوف الخير موجود، خير ديال الله. شوف باقي ندخلكم باش تشوفو تامكروت مزيان. هما البنات حتى هما يعني اي حاجة موجودة تبارك الله. شوف هذا المحل هذا اللي سميتو غنعطيكم السمية ديالو كاينه برا. هانتوما كما شفتو شوفو كيفاش تبارك الله. اي حاجة موجودة تبارك الله هنايا. المحل تبارك الله كبير. الزلايف هنايا في الانواع وفي الاشكال. شوف المهم غادي نعطيكم زوين صراحة. لكن كيدخل بنادم كيشوف واش يعني ياخذ شي حاجة. هو بالنسبة للمحل هو هذا العنوان ديالو، ها النمرة كما كتشوفوا. هذه هي الدخلة ديال المحل، كتدخل من هنايا كتشوف داكشي اللي خصك. هو الرسلات في هذا الجامع هذا في تامكروت هي هادي. دابا ان شاء الله غادي نتحرك ان شاء الله، نخرج منها شوية ونجلس في شي بلاصة. كتعطي لي واحد الزاوية هنايا باش نمشي نشوفها. هذا هو اللي كاين. ستاسيونات ما كاينينش عندهم هنايا. دابا انا خارج ديك حتى هي تسميتها تامكروت، ما لقيتش فين غادي نبعد فيها. عاش نزلت شي شوية بانت ليا عندي واحد الزاوية غادي دوار وقت هذا هو البلاد. كاين ريح هنا بزاف، الخلا هنا ما كاين والو. واحد الدوار فات هبطة هنايا. اخوان راه باقي غادي مع الطريق. قرب ديك الزاوية تقريبا يكون خارج من شي ديك تامكروت شي 10 ولا 11 كيلومتر بحال هكاك. هو واحد الجامع هاك غيبان لكم دابا، كيبان لكم واحد الجامع لهيه هذاك ان شاء الله. الطريق دايرة حتى تمايا، غنمشي ان شاء الله هذاك الجامع ان شاء الله. نبدا نريح بعدا نقرب الماء وكلشي كلشي الضو. هذا هو ال plan. حيت هنا غير الخلاوه، واش غير نبقى نجلس في هاد الخلا هذا بلا ما ندخل ليه داخل هذا الدوار بعدا نرتاح معايا. هذا هو ال plan. جميع الاخوان هنايا خلاو ليا الماء محلول كاع فوق الدوار هنايا. دابا غنسدو ان شاء الله وغنمشي فحالي. الرحمن الوالدين في الدوار. المهم تهلاو فينا الحمد لله. الخير اخوان، المهم هي الشمس ديال مزيانه. دابا في الجامع هذا هما مورايا. المهم في الدوار هو هذا هو ال plan. الطريق في الجامع بيت لداخل كاع تبارك الله. الطريق ما كتقاد باش ان شاء الله نتبع الطريق الحمد لله. الناس صراحة دراوش هنايا الحمد لله. يعني الضيف عندك انا قلت لكم ما كيحسوش به باللي غريب عليهم ولا شي حاجة. اخوان عرفتي واحد الطريق هنا شحال دايرة؟ واحد 10 كيلومتر كان دايرة. البارح كنضربتها ودابا باقي كنضربها. هانتوما دابا هاد الطريق هادي غادا دايرة هكا هكا هكا، غادا حتى دوك الجبال ليه ودايره وطالعه بحال هكا. يعني عوض ما يخشيوها direct من هنا غتمشي direct هذيك البلاصة اللي غتلاقى معاها هما مدورين، يعني تقريبا من ديك البلاصة اللي تحت كاع حدا الواد لهيه هذاك الدورة كاملة تقريبا واحد 12 ولا شحال كان des kilomètres هلا كاينه. عاد تقدر تخرج كاع direct لزاكورة. هانتوما راه في الجبل حتى هي هاد الطريق ديال محاميد هنا، محاميد غزلان. Vraiment صراحة راه تكرفيش شوية، تكرفيش شوية في الطريق هنا. ما هي حنا نقولو الدرس مزيانة هنا، هي لتحت راه كان مزيانة، يعني مسرحة. هنا يقولو ماشي مشكل دوزا من هنا، غتخرج direct من تما شحال 1 كيلومتر هادي، ولكن ما عارفين. دابا الا قلتو ال GPS غتلقاو هذاك الدور اللي قلت لكم، عندنا من زاكورة حميد غزلان غتلقى واحد الدورة بحال هكا بحال المربع، بحال مستطيل داير. هذا هو ال plan. انا باقي كنطلع دابا، باقي بعيدة. من بعد ما طلعت مع دوك الطلعة اللي وريت لكم، ما لقيتش هاد الطريق هابطة مسرحة مع الواد، هادي هي. كنا غادا بين الجبال هنا. هاد الطريق الطريق داير الشارع باقي موصلش محمد غزلان، باقي واش قريبا واحد 46 بحال هكا، يعني واحد la village قدامي هنايا سميتو تاكولنيت ولا غنوصل ليه ان شاء الله الصباح. حضرني الرواح مع الجون عندهم كيتقلب بزاف، خبطني باش الطريق عندهم هنا فيه شكون بالرجل قرب والله انا بزاف ما كانش، ولكن الحمد لله هذا هو الصحراء ديال المغرب كاع داخله في شي قد وكاع داخله في شي قد ما يمكنش. شو الجبال هنا، هذا وسط الجبال. الحمد لله مشيت كنخرج قدامني شوية الشمس عاد كندخل الجبل. وهذا ال village ديال تاكولنيش على الغبابره اخوتي، والله كاملة هكايا داخل ال village ديالهم هنا تاكولني اقليم زاكور. صراحة ما بلانش لا قال قادوها شوية هادشي الغباور. الطريق يحصل هذه الطريق داكشي دايزه في الوسط ديال ال village. الماكلة اللي بانت لي عندهم زوين هنا صح. دابا انا نازل كندفع مكاش تمشي فيهاش الطريق عاوتاني nationale ديال في وسط ال village بحال هكا. اخوان vraiment هاد البلاصة هادي تكون نيت مكرفسه شوية، لا خرجت منها مبقيت انا خرجت منها مبقيتش باغي نبقى في ال village، ما عجبنيش صراحة. غبرة تمايا صافي قلت الله ما نمشي نزيد. دابا بغيت نزايد في الطريق ديال محمد غزلان 120 كيلومتر هي غادي فيها. طيب كاين السكون هنا نمشي فيها، حس راسي عييت، راه غادي نرتاح في شي بلاصة شكون ندير الغدا ديالي وكدايا وغادي نكمل. دابا المهم صراحة الطريق شوية هنا عندهم ال village خايبة، راه كتخرج من تما ال village كتلقى الطريق مزيان هنا. هذا هو الحمد لله كلشي زوين والجو اليوم مزيان ما صعيبش. الاخوان جيتو دابا في طريق ديال المحاميد. الصراحة والله الا جا الطريق هي خويز دابا يعني جاي يعتمد كاع طلعوا تلقى شي قنيته بعاد على السكن. الشيخ هذا بعيد على السكن، كاين واحد السكان على يد اليسر واحد البلاصة تما حدا الواد، الطريق مدوزين هنا كنشاد في السلاك قريبا. دابا يا بقات ليا واحد 22 كيلومتر ديك محمد الغزلان، ونشوف هاد محمد غزلان كي دايرة. هذا هو المشكل، الا بغيتي ترجع خصك ترجع من هاد الطريق هادي ديال حميد غزلان حتى لزاكورة. هذا هو المشكل فين كاين، يعني الطريق حتى جاي معاك كتبدا ترجع معاها بحال ديال الطريق ديال فيكي اللي فيه الله. كنشوفو الحل كيفاش ان شاء الله غادي نلقاو الحل. الاخوان. واحد المعلومة، هنا في الصيف ما تقدرش تمشي لهاد البلاصة هادي. تخيل كتطلع عندهم هنايا 53 هنايا الحرارة. ولا واحد السيد هنا قال لي 53، قال لي ما تقدرش تخرج، قال لي انا الجبال كيزغرتو بالشمس بالحرارة في الصيف. vraiment صراحة دابا ماشي صيف، هذا وقت يعني الشتاء، وكاين الحرارة في هاد المحاميد غيزلان. يعني عساك انك الصيف هنايا واو غتشوه هنايا، غتحط البيضة غادي طيب. الاخوة هذا هو ال plan. غنمشي هنا نخدم تا دابا باقا 14 كيلومتر ندخل محاميد غيزلان، يعني ال village والدواور. الله يا ربي خويا، والله عييتنيش، انا عييت. هاد الطريق ديال محاميد غزلان ما يمكنش. انا وصلت واحد الدوار هنايا سميتو الرقابي، ها هو نمشي نرتاح فين دابا. كاين واحد الجو تما نصلي وغادي نجلس إلا نرتاح. ما كاينش بزاف، ولكن مع نيت دارني الرواح مريض شوية، الله يشافينا يا ربي. وطوش هاد الطريق في هاد الوقيته دخل غير وحدها حسيت بيا، دخل ان شاء الله ليه ونشوفو البنات عندهم كي دايرين هنا في هاد الدوار. دخلت ليه داك الرقابي، هما عندهم داك اللعيبات هما ليه. عرفتي هاد الجامع هذا، الجامع بغيت نصلي فيه ساعة كيش مساد. اخوان لقيتوني دابا يا راه صافي قررت داك محامد، بقات لي 4 كيلومتر. راه vraiment واحد الطريق اللي هي دايرة بزاف، واش غدير ما عندك ما دير. vraiment اخوان مع نيت شدني الرواح سخنيني نيشان، دابا تنتهى غا بالدراع شحال صافي باش قربت ليها باش شحال نكمل نشوف شنو فيها. فيه المشكل كاع هي العاصفة الأخرى هي باش ترجع تستجمع الطريق هادي. الطريق دابا حابطة بزاف، فيها 2 كيلومتر حتى لزاكورة، فيها 100 كيلومتر حتى لزاكورة ومحاولة فيها المشاكل عاد شوفوا دابا أيام لا يقسم لنا الله دابا محمد غزال بعد عن الطريق. دابا كنفكر نقاد الخيمة، عاش غادي خصني ناس ولي قلت لك ترجع مع خاطرك، هو ال plan اللي كاين.